شنو اليوم انت هلچانه وضامه لحم بجيبك وبيبسي وبرتقال، وين كنت انت محمله؟ كنت رايحة للعرس، ما تردون. العرس والله عرس بيت محمد. ايه. وهذه حاطين مفطح وبيبسي وبرتقال وموز كل كلام. شو غير تقول لنا؟ ما ندري غير تقولين. انا ما قلت لكم. انت ما يفوت الشيء. ما دام تغلطون علي ما قلت لكم. انت ما يفوت الشيء، تطرقاع طرقاع. كليتي هواي كليتي. انتم مو اخوان، انتم بيت جيراني. والله تبريتي من عندنا على مود اللحمة. ها هسه هاي اللحمة وين راح تودينها؟ الي الخوات ولي. وضمتها بجيبك. اي ما انطيكم. لو مديتوا ايدكم بعلاقة حاطتها الصاير بيها وبكارتون، لو مديتوا ايدكم اكسرها. الصبح على برادينا تكسرها، ليش افقس عيونك؟ تبيعينها ب1000؟ لا ما ابيعها. زين الموزه اعطيناها بالنص. الموزه ما تبيعينها بالنص؟ لا. حتى تبلع كلها انا كاظتها بعلاقة ما انطيها. يلا. بشريحة لحم ايش قد ماكله؟ يا ابوك العلاقة شريت معتي؟ لا وجهها املح هاي، حتى خدودها كانت تاكلين من خدودك من حلقك، واصل المرق واصل الذاناتك. اكل بخاشوقه واحط فوق. شبعتي هسه؟ يلا ولي لك. يلا الوسخة.